المرضع والحامل التي تخشى على نفسها أو على جنينها أو على رضيعها، هل تلزم بالقضاء والكفارة أم تلزم بالقضاء أم تلزم بالكفارة أم لا تلزم بشيء؟ لابد إن لم تصل فكفارة. هنا نعم، سمعت متكلما هو يقول بالحرف الواحد، يقول هو كان المقصود شخص واحد، هو الشيء كان درسه عام ما كان على شخص معين، الدرس كان مش خاص يعني شخص معين، كان نصيحة عامة وليس لشخص معين. الله هذا المقصود في ذلك. الشيخ يعني بالنسبة هذا تفسيره يعود للشيخ، لكن أنا فهمي واستنتاجي بالنسبة له وهو يفسر ذلك أبو العبد. نعم، هو نعم يقول أبو عاصم هذا الذي نريده. أما إذا كان واحد منكم عنده شيء ما في مانع يعني يبحثه. الشيخ يعني صدره الحمد لله واسع، والدنا الكبير، ولازم مش يعني نضع نقاط على الحروف. الشيخ قال يعني الفرصة اللي صارت مثلا أسلوب شافعي مثلا إنه أحد منكم يجرس الثاني ما بده يجرس، يكون هذا سبب الاختلاف. قد يكون من أسباب الاختلاف. صحيح ولا مو صحيح؟ طبعا قد يكون. فإذا ولكن أنا اللي يعني أريد أن أسأله، تفضل، هل وصلت يعني كلام عن هذه القصة بالذات؟ حتى شو بيهمك أنت؟ ليش تجي على قضية؟ أبين لا، إنه إذا كان شايف الروائح هي اللي جاية. لا هذا الشيء الغرب. أنا شو بيهمك القضية؟ القضية هلا شوف أنت هلا شو بصير. خلينا ندخل من هذا الإزعاج بعد ما ندخل الآن. لا قبل من القضية لما بدك تصير موضوعية شخصية بدها مجلس قضاء. هل أنت تريد أن تثيرها قضائيا؟ لا. طيب أنا اللي حبيت أقوله يعني إنه إذا كان نفس القصة واصلة بتكون واصلة خطأ بناء على هذا الكلام. يا أخي إن كان خطأ ولا إن كان صواب بضرك أنت الموعظة؟ لا طبعا ما بتضر. طيب لما بدك تيجي تصحح نحن نعرف وما آفة الأخبار إلى رواتها، ولذلك نحن ما أثرنا قضية بعينها وذاتها وشخصها، لأنه حينما نريد أن ندخل في هذا الموضوع لابد من أن أسمع من زيد ثم من بكر، ونقعد بقى نقابل أقوال بعض. قضاء يعني قضاء مع الأسف. ما في داعي. نفوض الأمر إلى الله لو سمحت.